بسم الله ما شاء الله، الله اكبر. معايا النهارده هسلق الكرنب دوت وهخزنه. تعالوا نشوف بقى طريقته. طريقة التخزين سهلة جدا. انا حاطه ميه على النار فيها شويه ملح وشويه كمون، سايباها تغلي لحد ما اور كده الكرنبايه، واطلع ورقه ورقه. انتوا هتقولوا لي ممكن تحطيها كلها، ممكن، بس انا مطلعه حله صغيره مش كبيره، يعني ان هي تاخد الكرنبايه. لان انا ما بحبش مواعين كتير حتى في الكوبايات والاطباق وكده، مطلعه على القد عشان برضو ما نغسلش مواعين كتير. المهم بقى بقور الكرنبايه كده من جوه بالسكينه، وانا بضرب كمان القلب بتاعها اهو، واقشر حته كمان هنقشرها دلوقتي وهناكلها. مين بيعمل زي كده؟ بصراحه بيبقى الكرنب البلدي بيبقى مسكر قوي. وانا خلاص الكرنب على فكره هو فاضل له شهر تقريبا في السوق، الكرنب البلدي، وخلاص هيمشي، وبعد كده يطلع البط. فانا استغليت بقى الايام ديت، وقبل رمضان تجهيز ده كمان لرمضان، فقلت اجيب الكرنب واخزنه. المهم بقى المية بتاعتنا سخنت، وهنجيب الحتة اللي هي فيها العضماية دي ننزلها من تحت هي الاول. ليه؟ عشان الجزء اللي من تحت، من جزء الورقة كده بيبقى خفيف. بعد كده هو بيطرى من المية السخنة، فانت بننزله لتحت، ويا دوبك ما نسلقوش تسليق كامل، نسلقه نص سلقة، لان لما بيتحط في الفريزر بيطلع سليق كامل. تمام. واللي وصل معايا لحد هنا يعمل لي لايك ويشترك في القناة، ويا ريت تدعمونا عشان احنا والله بنتعب قوي في الفيديوهات ديت والمونتاج والتقطيع وكل حاجة يعني. بما اني بقى بعمل كرومب، فقلت اعمل دقية كده ناكلها النهاردة. نزلت بالزيت ونزلت بالبصلاية، بعدين بوريكم اهو بصوا الورقة ماسكة نفسها، لازم يطلع كده. بص بقى الخطوة دي، مرات اخويا قالت لي حط الكرنب كده زي ما هو في الفريزر هيطلع طري، فانا ما صدقتش، فانا حطيت الحتة ديت، قلت اما اجرب. نكمل بقى نرجع وهقول لكم بعدين. حطيت بقى فصين توم لما البصلايه احمرت، واحط التوابل وكزبره ناشفه، وهقلبها شويه في البصلايه، وبحط القوطه وبحط التوابل بتاعتك خالص. التوابل اللي تريحك انتي مش تريحني انا التوابل بتاعتي ديت ملح وفلفل وكمون وماجي بودر، وحطيت معلقه كبيره كده صلصه. وبعدين بقى نرجع للورق. ادي كده خلاص ديت الحطه ديت خلاص تتك شويه على ايه، على الورق الاخضر. وادي بقيه الكرنب. بصوا الورقه، بصوا الحتتين اللي انا حطيتهم في الفريزر. هي مرات اخويا قالت لي حطيها في الفريزر وهتطلع، انا مصدقتهاش، انا جربت في الحتتين دول، واديكم شايفيني وانا بسلق الكرنب. انا سلقت كده كرنبيتين ماشي، دول اهم يعني اهو. بصوا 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 الورق، الورق طري، الورق مسلوق، انا حاطاه ناشف. فانا هعمل ايه بقى؟ انا هعمل كده، هشيل دي في الفريزر، وبكره هكمل بقيه الفيديو عشان احطه لكم كامل. بصوا بقى، انا حطيت اهي الكرنبه ناشفه اهي، وبكره نبقى نطلعها هتبقى كده يعني. بس هي المشكله اللي ما عندوش فريزر او تلاجته الفريزر بتاعتها صغيره،
ال- التخزين كده مش هيبقى سهل عليها عشان المكان بس. وبعدين بقى نرجع للخلطة بتاعتنا. الخلطة بتاعتنا اتسبكت والزيت طلع اهو على الوش، وبشيل حبة منها شوية. وغسلة الرز بتاعنا. وبعدين بقى هنزل بيه، هفضل اقلب فيه لحد ما المية بتاعته تتشرب. وبعد كده هتشوفوا معايا المرحلة اللي انا هطفي عليه خلاص. بصوا بوريكم المية ظاهرة ازاي، لسه ادي المية لسه ظاهرة. هفضل اقلب فيه لحد ما المية دي تختفي. والحلق بصوا كمان انا ما عجبنيش لونه، فرحت نازلة بمعلقة صلصة عشان يبقى لونه احمر. وكده خلاص الرز بتاعنا اتشرب. وهرفع بالمعلقة الاقيه ما فيهوش مية خالص. بصوا زي ما انتوا شايفين. نيجي بقى للتقطيع. كده خلصنا الكرنبيت، الاتنين كرنب. نشيل العظمة اللي في النص ديت ونمسك الورقية من فوق. انا لقيت السكينة هنا تلمت، رحت حميتها شوية في الرخامة بتاعت المطبخ. اللي ما يعرفش الطريقة دي اديني بوريها لكم. ما مرضتش والله اشيلها من الفيديو. المهم بقى وانا بقطع السكينة حميت عليا انا، راحت عورتني. هستنى شوية وبعدين رجعت لكم. تمام. قطع بقى العضمايه ونمسك الورقة بقى نقطعها على 3 والورقة الكبيرة على 4. وبقطعها بقى كده زي الحجم اللي انتوا بتحبوه. كل واحدة بتحب بقى اسكان الكرنب بتاعها على الورق بتاعها كبير متوسط صغير، كل واحدة واللي يريحها هي. بعدين تعبت رحت قاعدة بقى على الأرض ورحت مكملة تقطيع. هكمل التقطيع ده كله كده، وبعدين هروح بقى مخلصاه واروح مفرزاه كده كل وجبة في كيس واحطه في الفريزر. وقت ما عاوز اطلعه بطلعه قبلها مثلا بساعة او بساعتين. مستعجلة قوي وبتطلعيه في نفس الوقت بتنزليه في مية تحت الحنفية. وبالهنا والشفا. ويا ريت بالله عليكم والله انا بتعب جدا، والفيديو ده صعب عليا جدا، كان طويل. وهنا بقى فيروز كانت بتصورني وانا بحشي المحشي.